السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس 11 من دروس برنامج مايكروسوفت اكسل المستوى الأول. درس 11 النهاردة هيكون بعنوان مبادئ المعادلات. قبل ما نبدأ في الدرس كنا اتكلمنا قبل كده وقلنا ان يعني قد يبدو للبعض ان الطريقة اللي احنا بنشرح بيها او الامثله اللي احنا بناخدها امثله بدائية وحاجات سهلة وبسيطة. بنأكد دايما ان احنا لسه في المستوى الأول وفي الدروس الأولانية. بداية من درس النهاردة هنبدأ نتعمق شوية بحيث ان احنا ان شاء الله يعني قدامنا كام درس ونخلص المستوى الأول ونخش ان شاء الله على المستوى الثاني. درس النهاردة هيكون بعنوان مبادئ المعادلات. برنامج مايكروسوفت اكسل من اهم الحاجات اللي بتميزه هو قدرتك على استخدام معادلات حسابية تسهل عليك الحصول على النتائج وبتسهل عليك عمل عمليات حسابية في البرنامج. وهنتعلم مع بعض النهاردة ازاي تستخدم او ازاي تكتب معادلة في الاكسل. وليكن مثلا احنا محتاجين في الخلية F6 الدرجة النهائية اللي هي هتساوي مجموع الدرجة دي زائد مجموع الدرجة دي. عشان تكتب معادلة هنا، المعادلة دي بتقول للاكسل اجمع لي درجة الامتحان النصفي مع درجة الامتحان النهائي. اول حاجة عشان تعرف الاكسل ان دي معادلة بتقوم راح كاتب له يساوي. كلمة يساوي او حرف يساوي او علامة يساوي بتقول للاكسل كأنك بتقول له خد بالك انا هكتب هنا معادلة حسابية. طيب خلاص انت قلت له يساوي دي معادلة. ايه هي المعادلة؟ بتكتب له انا عاوز الخلية دي زائد الخلية دي. الخلية دي اسمها ايه؟ دي 6 بلس اي 6. بعد كده تقول له انتر. خلاص هو كده راح عامل ايه؟ راح خد الخلية دي، خد قيمتها اللي هي 25 وقام عامل عملية حسابية اسمها الجمع. جمع الخلية دي على الخلية دي واداك الناتج هنا. انت كده كتبت معادلة خلاص. طيب قلنا قبل كده ان خلايا الاكسل بتحتوي على 3 حاجات مالهمش رابع. اول حاجة اما بيانات نصية زي دي كده، بيان نصي الدرجة النهائية، يا اما رقم زي ده كده، يا اما معادلة. رقم ده قيمة، ممكن تكون رقم، نسبة مئوية، وقت، تاريخ، المهم قيمة رقمية. يبقى الخلايا داخل الاكسل بتحتوي على ال3 حاجات دول مالهمش رابع. اول ما بتكتب كلمة يساوي بتعرف الاكسل ان انت هتكتب هنا معادلة. يبدأ هو يستخدم الكومبايلر بتاعه ويتعامل مع المعادلة دي. لو مكتوبة بصيغة صحيحة يقدر يتعامل معاها وينفذها. في حاجة مهمة جدا عايزك تتعلمها قبل ما تكمل في موضوع المعادلات وتتعمق فيه، وهي ايه؟ ترتيب أولوية تنفيذ العوامل. اي معادلة بيكون فيها عوامل زي مثلا الجمع، الضرب، القسمة، الأس إلى آخره. لما بتكتب معادلة فيها كذا عامل في ترتيب للأولوية لتنفيذ العوامل دي، يعني الضرب الأول ولا القسمة، الجمع ولا الطرح، وهكذا. هنتعرف مع بعض دلوقتي أولوية تنفيذ العوامل دي داخل المعادلات. قال لك الاكسل بقى ايه؟ بيرتب يعني بيرتب أولوية التنفيذ على هذا الأساس. أول حاجة الأقواس. لو انت كاتب معادلة فيها أقواس بيروح يشوف الأقواس دي ايه اللي جواها وينفذه الأول. لو الأقواس دي جواها جمع يجمع الأول وبعد كده يطلع الناتج بره القوس. بعد كده يشوف الايه العوامل اللي جايه بعد منها. بعد كده النفي دوت هنتعرف عليه في مرحله متقدمه شويه. بعد كده الأس رقم 3. الأس لو عندك مثلا 10 أس 50 هيخلص الأقواس وبعد كده النفي وبعد كده يخش على الأس. كذلك الضرب والقسمة في نفس المستوى، سواء نفذ الضرب الأول أو نفذ القسم الأول مش هيغير كتير في نتيجة المعادلة. فبالتالي هو الاثنين في نفس المستوى من أولوية التنفيذ. اللي بعد كده الجمع والطرح على نفس المستوى. آخر حاجة بينفذها وهي المقارنات اللي هي أكبر من، أصغر من، أكبر من أو يساوي، أصغر من أو يساوي أو يساوي. الترتيب ده مهم جدا عشان لما تيجي تكتب معادلات بعد كده متقدمة شوية تلاقي النتيجة طلعت غير متوقعة، تعرف أولوية تنفيذ العوامل. هو جمع الأول، ضرب الأول قبل ما يجمع، عمل الأس الأول قبل ما يقسم، وهكذا. نرجع تاني بقى للصفحة الأولانية اللي كنا واقفين فيها دي، وحابين نكمل بقية الطلاب دول ونشوف الدرجة النهائية بتاعتهم هتبقى عاملة ازاي. طيب ممكن تكتب يعني زي ما كتبت الصيغة هنا تنزل هنا وتكتب، بس بدل ما هتكتب دي 6 اي 6 هتكتب دي 7 زائد اي 7. خلينا الأول نكتبها دي 7 بلس اي 7.
طبعا انا تعمدت ان انا ما اكتبش يساوي واضغط انتر علشان اوريك ان انت هو هنا اعتبر ده مش معادله، اعتبره نص. قلنا عشان تعرف الاكسل ان دي معادله لازم تكتب قبل منها كلمه يساوي. هنيجي هنا في احنا طبعا عارفين ان ده شريط الصيغه او شريط تحرير الصيغه، اقدر اكتب هنا او اكتب هنا سيان. لو ضغطت يساوي وقمت اعمل انتر، شفت هو هنا فاهم ان دي معادله خلاص. طيب انت ممكن تكمل بيت الجدول بالصيغه دي، ولكن الصيغه دي قديمه جدا ومرهقه ومتعبه، خصوصا لو انت عندك بيانات كتيره. اتعلمنا في دروس فاتت حاجه اسمها مقبض التعبئه، وقلنا ان المقبض التعبئه دوت هيكون ليه شأن كبير جدا في الاكسل وهتستخدمه كتير جدا. ايه هو مقبض التعبئه؟ لما بضغط على الخليه كده دي او دي والاقي المربع الاخضر ده كده لما بقف عليه شكل الماوس بيتغير بالطريقه دي. لو مسكت هنا، لو عملت كليك وقمت ساحب لتحت، انا هنا قلت له طبق او انسخ الصيغ او اعمل لي عمليه اسمها نسخ الصيغ، بينسخ صيغه الخليه اللي فوق للخليه اللي تحت منها وهكذا. طيب قبل ما نقفل الدرس دوت او قبل ما ننهي الدرس، خليني اعمل هنت سريع لحاجه اسمها المراجع النسبيه والمراجع المطلقه، وده هيكون عنوان الدرس اللي جاي. بس خليني الاول اقول لك هو لما انت هنا قلت له دي 6 زائد اي 6، انت هنا قلت له ايه؟ انت هنا قلت له يا اكسل روح على الخليه اللي شمالي واجمعها على الخليه اللي بعدها. عشان تتاكد من الكلام ده، لو اخدت دي كوبي، كليك يمين كوبي، وجيت هنا عملت لها بيست هنا لصق، شوف ايه اللي حصل. زيرو. ليه زيرو؟ لان انت هنا ما قلتلوش اجمع 25 زائد 56، انت هنا قلت له روح على الخليه اللي على شمالي واجمعها زائد الخليه اللي بعد منها بخليه واجمعهم. بدليل ان انت لو جيت هنا وضغطت 2 وقمت كاتب هنا 3 جمعهم 5. المرجع ده الدي 6 زائد الاي 6 بنسميه مرجع نسبي، يعني نسبة للخلية اللي انت واقف فيها، مش مرجع مطلق. وهنعرف المرجع المطلق ايه هو في الحلقة الجاية ان شاء الله. تابع معايا الحلقة الجاية، الحلقة الجاية مهمة جدا. ما تنساش تجرب بإيدك وتعمل اشتراك في قناة اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.